6 وصفات لعلاج بحة الصوت طبيعيا بالأعشاب. مفيد، طريقك نحو الفائدة. بحة الصوت تنتج عن الإصابة بالتهاب الحنجرة التي تلعب دورا هاما في إصدار الأصوات. ولكن ما هي أسباب الإصابة بذلك؟ وما هي الأعراض المترافقة مع بحة الصوت؟ وما هي طرق علاج بحة الصوت طبيعيا؟ خل التفاح يمتلك خصائص مضادة للميكروبات والتي تساعد في محاربة التهاب الحنجرة المسبب لبحة الصوت، والذي يتم تحضيره من خلال اتباع الآتي: خلط ملعقتين صغيرتين من خل التفاح وملعقة واحدة صغيرة من العسل في نصف كوب من الماء. بإمكانك إضافة القليل من الفليفلة للحصول على نتيجة فعالة بشكل أكبر. تناول هذا المشروب مرتين يوميا حتى تشعر بتحسن. شراب البصل يعمل كطارد للبلغم ويملك خصائص فعالة لعلاج التهاب الحنجرة، ويحضر باتباع الآتي: قم بتقطيع 3 إلى 4 حبات من البصل متوسط الحجم. ضع البصل المقطع في كوب من الماء. اترك البصل في الماء حتى تشعر بأن المشروب أصبح سميكا. اخلط 5 ملاعق صغيرة من الشراب إلى الماء الساخن، وأضف إليه ملعقة صغيرة واحدة من العسل وبضع قطرات من عصير الليمون الطازج. ارتشف المشروب ببطء. الزنجبيل يساعد الزنجبيل الطازج على تليين منطقة الحنجرة بشكل فعال، ويحضر كالتالي: اغلي قطعة من الزنجبيل الطازج بوعاء مغلق لمدة 10 دقائق. اترك المشروب ليبرد ويصبح بدرجة حرارة الغرفة. بإمكانك إضافة عصير الليمون الطازج وبعضا من العسل. اشربه عدة مرات في اليوم. عصير الليمون الطازج. الطبيعة الحامضية لعصير الليمون الطازج تساعد في مكافحة البكتيريا والفيروسات المختلفة، كما يساعد في التخلص من البلغم، وبذلك يعد من طرق علاج بحة الصوت طبيعيا. ويحضر هذا العصير عن طريق الآتي: اعصر حبة من الليمون الطازج في كوب من الماء الساخن. أضف نصف ملعقة صغيرة من الملح إلى المشروب. استخدم المحلول للغرغرة عدة مرات خلال اليوم. الثوم خصائصه المضادة للميكروبات تساعد في محاربة البكتيريا والفيروسات والتخلص منها، وبهذا تعد من إحدى طرق علاج بحة الصوت طبيعيا المتبعة بالعادة، والذي يحضر من خلال التالي: قم بمضغ حبة من الثوم النيء ببطء ثم ابلعها. اشرب الماء بعدها إن كان الأمر يزعجك. العسل يعمل على تليين الحنجرة والتقليل من أعراض الإصابة بالتهاب الحنجرة، ويستخدم عن طريق الآتي: تناول العسل الطازج عدة مرات خلال اليوم. أضف العسل إلى الشاي واشربه يوميا.